أهلا وسهلا فيكم بيوميات حنان. شكرا لكم لتعليقاتكم الحلوة اللي عطتني إيجابية وعطتني هيك أمل حلو إني إن شاء الله فيديوهاتي تصير حلوة. شوي لازمني شوية أغراض، رحنا على العاشر منشان نشتري شوية أغراض من عند الحلبي. الحلبي عنده كل شي، عنده لحمة، عنده ما شاء الله اللهم صل على النبي، جبنة، اللبنة، اللحم بعجين، العش البلبل، أكيد أنا ماني يعني صفيحة، يعني صفيحة باللحمة، أي والله. وعنده المكسرات، وعنده أدوية غسيل ومسحوق غسيل يعني ما رح أحسن أقول لكم هذا شو قد ما صورت لكم كتير قليل. هون كتير خجلت لأني يعني جديدة على التصوير، يعني صرت أصور هيك شوي شوي. هلا رحت على القسم اللي بحبه أنا، قسم النقاريش، يعني حياة النقاريش، يعني عن جد السهرة ما بتحلى إلا من نقاريش. وإذا بدكم أفرجيكم سهراتنا على البلكون قولوا لي واكتبوا لي، عن جد السهرات كتير حلوة نساويها. إن شاء الله اليوم الخميس إن شاء الله رح نعمل سهرة حلوة وأصوركم إياها بإذن الله تعالى. اشتريت نقاريش صينية ونقاريش عادية وكاجو، شغلات قصص كتير الحمد لله رب العالمين. وأخذت علبة ميلو كتير طيبة، عن جد كتير طيبة. وشو كمان أخذت العملاق، إن شاء الله بدي أعمل المشتريات أورجيكم شو اشتريت بإذن الله. بسكوت مستحيل أخذ أي نوع شوكولاتة بالصيف، يعني بتساوي حساسية للبنات وعن جد ما هي طيبة. اي والله ما اخذتهم، بعدت عن كل هالامور، مع انه تاليني كتير اصرت وانا لا no no no. حتى في هلا بالمقاطع في عم تتخانق هي وباباها منشان بدها تاخد اكلات وشوكولا، انا قال لا رجعيهم. هاي السله تبعيتنا لسه ما تعبيت. رحت جبت شاي، جبت شاي بالمسكه كتير بنحبه وكتير طيب، واخدت شاي كرزه، واخدت قصص كتير. واذا عجبكم مشترياتي كمان رح اعملكم بالمشتريات اللي اشتريت انا، رح اعملكم فيديو منه. ماشي ماما حاضر، رح اصور لكم اياه. واللي عجبه الفيديو لا ينساني بال like والتعليقات الحلوه اللي اجتني اليوم، شكرا لكم يا رب. وتنسوني باللايكات كتير كتير كتير، فجروا شو لايكات الي ولا تالين، نحن كتير عم نتعب ما كتير بنتقاتل، يعني ما بتصدقوا يا جماعة تالين بالفيديو بتجنني. يلا bye bye. Bye bye.